السلام البنات ومرحبا بكم في فيديو جديد. كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي لاباس بخير؟ العائله، الوليدات؟ اليوم اختي نهار جديد. البارح كما شفتوا معايا ضربتها بواحد الفركه الدار كامله. قلت فاش لحقني الوقت قلت زعما صافي نخلي داك الشيء ونكمل غدا حيت خدامه في الدار، وكما ما عطانيش قلبي قلت خاصني نكمل الدار اليوم باش غدا يكون عندي نهار فارغ. فارغ شو وصلني شي فارغ خاوي. فقلت علاش لا من صافي من نكمل الدار. ففقت من الناس وكملت الدار، درت الصاله، درت الكوزينه، درت الدوش اللي عندي لتحت، رتبت شوية الكراج واخا داك رتبوا ليا الياقوت وصراحة هو عندهم مع الترتاب. ايوا صافي اختي كما قلت لكم باقي عندنا العطله، ف جالسة في الدار خدامه من الدار. انا خدامه من الدار، الياقوت اليوم خدام مشى للبيرو، ونوريانا جالسة معايا حيت فاش كتكون العطلة ديال هاد الاعياد حتى المربيه كتاخذ عطله. عندي الشوي الاول ناخذ المربيه الثانية اللي كتكون كتعاونها normalement. نهار كتمشي المربيه الرئيسية في congé، ويلي نهار كتمشي المربيه ال congé كتشد congé، المربيه اللي كتعاونها كتاخذ ال client ديالها كتقول لها الا ما كانش عندك اللي يشد لك الدراري فاش كتكون هذه في congé نقدر نشدهم لك انا. فعندي شوية الاول نصيفطها للمربيه الثانية اللي كتكون اللي قريبه لينا، زعما هي اللي كانت ساكنة حدانا في الدار القديمة. وعندي الشويه الثاني نجلس انا نخدم من الدار. فالحمد لله هاد السيمانة كاع الناس اللي خدامين معايا تا هما بحالي، تا هما عندهم وليدات، ف تا هما اغلبيتهم خدامين من الدار. فاليوم انا خدامه من الدار، خدامه من الدار في 4 ايام، خدامه يومين في الدار ويومين من البيرو. فهادوك اليومين اللي غنخدم من الدار غتجلس معايا نونو، واليومين الاخرى اللي ما نجلسش اللي غنمشي بها البيرو خاصها غندي عند مربيه، فعندها غدا وبعدو عند مربيه والشي الاخر معايا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. فاليوم نهار غا انا ونونو، داكشي علاش قلت زعما خصني نكمل الشقة باش نسالي ليها. خصني نهار كامل البارح دوزتو في الشقة وهي دوزاتو مع باباها. ياقوت واحد اللحظة قال لي صافي غير جلسي راه ما شفناكش النهار كامل، قال لي غير جلسي راه ما شفناكش، قلت ليه لا خصني نكمل. عرفتي فاش كتبداي الحاجة خاصك تكمليها ولا صافي غيجيك الانتفار. داكشي علاش قلت نسالي الشقة باش نسالي لبنتي اختي باش ندوز معاها وقيت زوين نقدر نخرجها، الجو بدا كيزيان، نخرج الجريدة. البارح دوزات النهار كامل في الجرده عندنا مع باباها، كان كينقي في الدنيا ديال، كان كينقي في الجرده، دوزاتو معاه. عرفتي اكتشفات بزاف ديال الحوايج، اكتشفات الببوش، اكتشفات هذاك اللي ما عرفت سميتو كيكون طويل بحال الدود وهو طويل، ما عرفتش سميتو، كيكون كنا كنلعبوا به حتى حنايا فاش كنا صغار، كنا كنهزو بعويد. المهم دارت الاكتشافات ديالها كاملين مع باباها. بما انا شقيت في الدار كملت كل شيء حتى من الارض جففت هذه الكوزينة، واخا عندي واحد الكوزينة الارض ديالها لا علاقة، واخا تجفيها كتبان موسخه، فهمتوني؟ المهم اختي خرجت بنتي دابا يلاه 8:30 نخرجها اختي الدور، حيت صراحة البارح ما خرجناهاش، لعبات في الجرده ولكن ماشي بحال الخروج، وكنحس بها بحال اللي كتقنات الا ما خرجتهاش مرة في النهار. فدابا يلاه 8:30 نخرجها اختي باش نخرجها في السقيل وندخلها في السقيل، نحطها تنعس ونخدم انا، حيت ضروري خصني نخدم واحد شوية ونمونطي لكم واحد الفيديو. هادشي اللي غنلبس اختي. شوفوا شريت هادي، شوفوا هاد الغوز شحال زوين، غوز بارد، قبيه وسروال برايمارك اختي. كنشريهم غادي اليومين بحال هكا نخرجهم عليا باش نخرج. المهم نلبس ونرجع معاكم. انا اختي نصايب شعري ولا بلاش؟ كيبان لي بحال مشعكك شوية. ندير عليه كاسكيطه ياك اختي، بيني وبينكم ياك ما كاين حد، ياك اختي ما شافنا حد. الشعكيكه حتى هي زوينة، ما كي جاتكم الشعكيكه ديالي؟ الشعكيكه نمشط اختي، نمشط شوية ضروري. نلبس عليا كاسكيطه ونخرج خصني اختي. الحوايج كنجمعهم كنديرهم، ما كنجي ندخل كلشي حتى كتطلع شبكة اخرى. فهادشي باقي اختي ما كتابش. يلا نطلع اليوم الصبينه صراحة ولا عزيز عليا نصبن اختي، حيت عندي النشافه. من قبل كان كيعكزني التصبين حيت كانت داري صغيرة وكان خاصني نصبن تصبينه وحده ونتسناها تنشف عاد نقدر نصبن الثانية، حيت ما عنديش فين نشف. وهنايا واخا كاين اتساع كاينه النشافه، فكتصبني اختي وكتنشفي. ما كنشفهمش 100%، حيت الا نشفتهم 100% كنحس بان الحوايج كيتكرفسوا شوية، فكنشفهم واحد 90% كنشرهم واحد هذوك 10% كنشرهم مع الساعة كينشفوا صافي كنجمعهم. يلا نمشيو نخرجوا. يلا ماما، say bye bye monkey، we're going to the park. يلا تاخدي تادي ولا تاخدي بلوي؟ تادي ولا بلوي مامي؟ اين واحد قولي. يلا هزي. صافي اختي نخرج بنتي ضروري، حيت بانت لي قضية حماضت. ولا دابا ما خرجتهاش غتبقى النهار كامل وهي وي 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 وي. سكت دابا تفهمني. ناخذ كاسكيط اختي. Yeah, we need your coat. Mommy needs her coat too. لبست لكم البوردو اختي، البوردو شحال هادي ما لبستو. Your hat is downstairs. Let me give it to you. تاهي بغات كاسكيطه ديالها. يلا زيدي تبعيني تبعيني يا مدام. يلا درت الريحة بلاتي ندير هادي اختي الا كانت حداكم سميتها ديبتك زوينة، هادي ديال دوسون كتفيها الريحة ديال النقاوه. باقي اختي ما كتابش علينا ونلقاو شي حاجة ديال الروايح اللي تعجب السي الياقوت. خرجت الدجاج للعشاء ما عرفت ما ندير به، ولكن المهم خرجته. انا نصايب ليا قهيوه الا صبرات لينا بنتي نخرجها معايا اختي، حيت الا ما صايبتهاش نصدق شارياها. ها انتم اختي جمعت لبنتي السناك ديالها، سناك وفطور، حيت ما كتفطرش ليا. خديت لها هاد البيسكوي عزيز عليها صغيور ميني فيه شوية الشوكولات، قالت لك ضروري بغات ديت، كتموت على التمر بنتي. جابت ليا بنت لوسي التمر ديال الحج من المدينة، درت ليها الزبيب عزيز عليها حتى هو، فرماج والعصير الشهير. قالت لك باغا البواطه الجديدة فدرتها لها في البواطه الجديدة. يا لاله ولينا كنشرطوا ولا عندنا الراي، ولا ما تبعناش الراي كتولي قضية راي عام، كتولي طلطل رقب رقب، كتولي فضيحة على اليوتيوب. سمحوا لي، فضيحة على اليوتيوب. يلا شدي شدي بالصحة والراحة. هاد ال box كيعجبو واحد فاش كتمشي عند المربيه كنصايبهم ليها، كتصايبهم اما كتصايبهم معايا كتقول لي هي شنو بغات، كنعطيها الاختيار هذا ولا هذا، كتقول لي هذا. ديما عطاو لوليداتكم الاختيار باش ملي كبروا هادشي بصح كلشي كيتسجل في الدماغ، ملي غيكبروا غيولي عندهم الشخصية واللي عارفوا بان عندهم اختيار في الحياة وما ياخذوش اي حاجة تعطات ليهم. ديما من الصغر هذه قالتها لي الطبيبة وقريت عليها الصراحة بصح. ملي كتعطي لولدك، علاش كتشوفي الكبار كيوقفوا في ال resto ولا فحال هكا في حانوت كيقول لي واش بغيتي، شنو بغيتي، قول لي شنو بغيتي، هادي ولا هادي. فاش كيكونوا صغار عطاهم الاختيار، حيت الا قلت لهم شنو بغيتي ما غيعرفوش، قول لهم بغيتي هادي ولا هادي باش كيعرفوا هما عندهم الاختيار وياخذوا اللي بغاو هما ماشي اللي بغاو الاخرين. واخا زعما انت ام وانت اللي كتعرفي احسن من كل شيء، ولكن عطي لولادك الاختيار باش كيتعلموا يكبروا ويعرفوا بانهم عندهم اختيار وما يديروش غير اللي قال لهم الشخص الاخر، يديروا داكشي اللي بغاو هما. واخا شي مرات يكون خاطئ، راه الانسان خاصو يخطا وخاصو يتعلم، ولكن فاش كتعطي الاختيار من الصغر كيكبروا فيهم الثقة في النفس، وكيعرفوا بان عندهم اختيار في الحياة والراي ديالهم مهم. الراي ديالهم ماشي غا تخربيق، الراي ديالهم مهم، فاللي بغاو هما هو اللي كاين. بنتها تخرج اكبر وحده شجاعة ما كتحشمش. شوف انا بغيت بنتي ما تحشمش وما تكونش حادقه. هاد جوج الحوايج اللي كانوا عندنا حنايا، خاص البنت تكون كتحشم، خاص البنت تكون كتحشم، وخاص البنت خاصها تكون. تكون calme وخاصها تكون داكشي كامل اللي كان عندنا حنايا هو الهمه والشان، ما بقاش همه وشان، صافي. دابا قلبنا، دابا كل جيل كيقلب. دابا بنتي غتربي ولادها على الحشمة والسقيل، انا غنربي بنتي على الغوات، خرجي عينيك، نعلبو هذا الشخص اللي غيجي يقول لك انت شنو ديري وشنو تاكلي وشنو تشربي، نعلبوهم كاملين. تكون عندك الشخصية قويه، تكون عندك الراي في بلا عاوتاني بلا بالاداب والصواب. ما كنضحك، ولكن قلت لكم زعما هذيك الحشمة الزايدة شي مرات كتخرج على الدراري الصغار وكيوليو ما عندهمش الشخصيه، ما كيقدروش يفرضوا شخصيتهم على الاخر. فانا قررت، ما انا اصلا كبرت حشوميه، ولكن انا ما كبرتش حشوميه حيت انا رباتني ماما على الحشمه. انا حشوميه خليق، حشوميه خليق. ماما كتقول لي خرجي. عرفتي ماما واحد الفترة ديال مراهقة عاقلة عليها، كتجي عندي البيت وكتقول لي خرجي، خرجي العار، خرجي كولي glace، خرجي مع صحاباتك. وكنت انا بيتوتيه وكنت كنحشم وكنت صعيب عليا ندير الصحابات. وتكبرت عاوتاني ولات حاجة اخرى، ولكن فاش هذاك المراهقة دوزتها كاملة حشمه. ودابا الصراحة باقا كنحشم. الكاميرا زعما كنخرج عينيا. نمشيو، يلا، where's your water؟ فمن هذا المنبر، الا كانت بنتك، عندك بنت اختي، نسي عليا الدراري البنات، اللي كان عندك البنات ربي على الشخصية القويه. خلي داك ان شاء الله الشقا وداك الشيء غتربيها وتقريها، تولي هي عندها اللي يعاونها، ما تحتاج تكون هي حادقه. ولا بغات تحداك، راه الا كانت هي حادقه خلاق، راه واخا بلا ما تعلمي راه غادا تحداك. بحالي انا ما كبرتش كنشقى، ولكن نهار جيت للدار، الدار زوجي، قررت انا داكشي اللي كبغيت ندير وداكشي اللي ما بغيتش ندير ما نديروش، يديرو زوجي. صراحة ماما ما عمرها ما دخلتنا الكوزينه، الله يخليها لينا. يلا يلا، قجرت عليك اصحيبتي. No more wipes، are they upstairs؟ يلا سي نجمع عليها كلشي، نجمع عليها شرايبه. شدي، يلا، هذه قهوتي، سوارتي. بنتي لابسه الشكاره، شوفوا تموت بالضحك، الشكاره كبر منا. شوفوا البنات، مشى الياقوت شرا هذا الحليب، وانا قلت لي شوف راه خرج واحد النوع جديد في المذاق ديال الفانيلا، ما تشريش. شوفوا دابا الدراري الصغار دايرين لهم المذاق في الحليب. شنو هي المنفعه؟ علاش غدير لهم الفانيلا؟ اصلا هذاك الحليب كيكون حلو بزياده، غتزيد ال vanille علاش؟ زعما كيفلسوا لينا الدراري. قلت لي عندك راه كاين واحد الحليب راه كيبان بحالو بحال ديالنا، وكنظن انا ديك دايرين بالعاني بان يديروهم كيبانوا بحال العادي، مبدلين فيه واحد شوية ديال اللون. في العود ما كاتبين الربعه في الاحمر، كاتبينها بالصفر، زعما ال vanille. قلت لي عندك تمشي راه كيبانوا بحال بحال. انا كنت غنهزو بالغلط وبان لي ما بانش ليا عادي، ففاش جيت نقرا لقيتو vanille. قال لي صافي ما تخميش. ويومين داز علاش راه قلت لي خويا مشى بغى يرجعو، قالوا لي ما كنرجعوش هذا الحليب ديال الدراري الصغار. واخا شوف خلعاتني الشجره. غنلبس ال Birkenstocks ديالي، ما فيا ما يلبس شي حاجة عاوتاني، السبرديله والسبردوخه. ايوا صافي، مشى باش يرجعوا لهم، ما لقاش باش ما يقدرش يرجعوا لهم، ف خصنا نلقاو دابا كيفاش نعطيوه. نقدروا نعطيو ل charity، واحد charity كتعطيهم الماكله، كتقداي الا تقديتي زايد كتحطيهم فواحد الشبيكه وكتجي الجمعية كتجمع داك الشبكة فين كتكون الماكله. normalement كنحطوا فيها داكشي ديال الدراري الصغار، حتى الدراري الصغار هما اختي اللي كيكونوا محتاجين اكثر من الكبار. كنحطوا ال couches، كنحطوا الحليب، كنحطوا. قلت لي صافي خلي تنجي نرجعو نتقداو ونحطوه في هذيك الشبيكه ديال التقاديه. هاكي شوفوا على جو، جات عند باب دارنا، هاد بحال ال courtyard كتجي فيه نورليانا كتلعب فيه مع باباها، كتبقى تقلب على الحشرات، على داك الشيء العجب. قلت لها اختي داك الشيء غديري مع باك، انا غتمشي معايا shopping، نمشيو ناكلو ميكله زويونه. كتموت على الورد، ياك يا ماما؟ عرفتي بدا كيسخن الحال، انا فرحانة. شوف على وريضات جميلات خرجوا هاد. يلا زيدي. So nice. So flower is touching your head. غنمشيو اختي نشوفوا البطات. شوفوا البطة، عطيني بوسه. الله، بنتي كتبوسي ملي كتكون فرحانة، الا ما كانت فرحانة والله علاش شفتي البوسه. قالت لك هي فريخ. شتي الفريخ كيفاش كيطير اختي، شو اللي دير دابا على بالها راه غادا بالجهد. البلاصة المفضلة ديال بنتي هنايا فين كيكونوا البطات، ولكن كيكونوا ناعسين في هذا الوقت. ديما كنجيبها هما فايقين وحدين، راهم في العش تما فين كيبيضوا. الله على الشميشه كاينه. هادو ماشي duckies، هادو swans، هادو swans ماشي duckies. يلا نشوفو ال swans اخرين. يلا زيدي، راه باقي ناعسين اختي. شو هادو خرجوا من الطريق، رجليهم خرجوا الشواري. شوفي شوفي نونو، look look look، شوفي هادشي تزعزع فيهم المشاعر شوية. Gentle, yeah. Hello. Hold on the pram. Let's have gentle. Good girl. No touching. Say hello. Hello. Hello, doggy. So windy. بنتي بغات ال snacks دابا. يلا. Do you want to hold them? Do you want cheese first? بالصحة مال. كروسة مبقاش كتجي قدا مسكينة. في ما يهبط هادوك الرجلين، ولكن ما بغاتهمش، كعزيز على رجليها بقاو طالعين اختي. هي اصلا ما بقاش كتحمل كروسة، وانا بقى فيا الحال حيت بشوية بشوية ما بقيناش كنستعملوا الكروسه، وغيجي النهار اللي ما نعقلوش النهار اخر مرة استعملنا فيها الكروسه، يعني بنتها تكون كبرات، يعني ما تكونش، ما تبقاش بيبي، يعني صافي من هذا الزواج، من هذا الدرجة. كون كانوا امكانيات زعما تبقاي تولدي تولدي تولدي، والله ما نحبس، حيت هادشي جميل جدا. كون كان المراة تولد في اي زعما عمر، يا سلام، نبقاو نولدو تنموتو. الله ما دار لينا ما دار لينا ال limite تا كاين علاش، حيت كون ما دارش لينا ال limite كون بقينا نولدو تنديرو 80 عام، كون بقينا نولدو تا درنا 90 عام. بالنسبة للناس اللي بحالي اللي كانت عندهم expérience زوينة ديال الولادة. ها هما ال duckies جينا اختي يسلموا، ماشي كيسلموا، كيصاحبهم غاتعطيهم الماكلة مساكن. دابا كاملين ناعسين تما فين مبيضين. عرفتي مع ديك 10:30 كتلقاهم ناعسين في وسط الماء. الديكور زوين، كتلقاي بيضة كيبان لك هذاك الشيء كله منقض بالبيض، وهما جالسين ناعسين. يلا يلا تيتي. هاكي رحمك الله بنتي، عاوتاني جا الرواح. مشكلة هاد الرواح كيمشي ويجي كل سيمانة. يا سلام، قولي لي شنو تبغي تكوني ملي تكبري؟ دكتورة؟ لا. انجينيورة؟ لا. طبيبة الحيوانات؟ لا. pilote؟ لا. تبغي تكوني حادقة؟ لا. وكلشي لا. من الحلاقة ما بغيناهاش. شنو بغيتي تكوني؟ نحلك التمرة؟ نحلها. قولي اه، قولي اه. هاكي بسم الله، قولي بسم الله. Bravo. Well done, mommy. هانتي اختي نونو جبنا الجريدة. انا رجعت ليكم اختي، مشيت ديت بنتي شافت البطات، ديتها تقدات معايا، عزلات لباباه الشوكولاط وعزلات ليه الورد. ياكي دابا خارجه كتلعب في الجريد. انا فرحانة الياقوت جماعة باش تا بنتي تقدر تستعملها بلا ما نخاف على زعما عندها شي حاجة، شي حشرة ولا شي وسخ ولا شي حاجة. المهم اختي نوريكم جبت داكشي قليل جدا، حيت déjà كما قلت لكم ما قلتش لكم فين قلتها لكم، كذابه انا. المهم كما كتعرفوا درت التقضيه ديال الشهر، ف مرة كنمشي نجيبها هادشي ديال السقاطه والخضره اللي كتكون تخادات، وال dessert بنتي كتاكل ضروري ال dessert من ورا كل وجبة، حيت مغربية 100%. فتقاد لينا ال dessert، بقى لينا البنان. واش البنان كيولى ما كتحملوش البنان، كتاكلو غير كوجبه بوحدو، ما تاكلوش من ورا الغدا ولا امامي. غادي نلعب معاها. شريت هاد الشوكولاط الربيع، هات لوحي لي هادشي بالزبل، هاكي ديري ليا بالزبل. مطيشه الياقوت قال لي عيا هو من الروز والمرقه، قال لي ديري لنا شي حاجة فيه بروتين وما فيش النشويات بزاف. ورد اللي شرات بنتي لباباها، فريز لبنتي. خديت الحيمات، بغيت ندير العدس ولكن 12 قل ربع، زعما اللي صبرات ليا حتى 12:30، زعما نقدر زعما نطيب العدس في 40 دقيقة. ال mangue snacks اللي ما كملاتش، تفاح، طاسه حلوة كما قلت لكم ديري الريجيم. هذا سميتو كنموت عليه في الشلاضه، هذا كعزيز على بنتي. هادشي اللي خدينا. انا ايت apple غا التفاحة اختي، عطا تفاحة. المهم اختي نمشي، هذا جبت مختي الفوق للصاله، ما قلتش ليكم وليت bridesmaid. صاحبتي، واحد صاحبتي تعرفت عليها غير في الخدمة، شارلوت عقلت عليها، واحد الشهيبه جات العرسي وقال بانت في القناة ديالي واحد 2 ولا 3 المرات، وكانت في عيد ميلادي. طلبات مني اختي نكون bridesmaid. bridesmaid في عرس انجليزي ولا مهم قوري، كتكون العروسة عندها صحاباتها القراب، كيكونوا لابسين نفس اللبسه نفس اللون، وكيوقفوا معاها في الزواج، كيوقفوا معاها في التنظيم، كيوقفوا معاها في السفر اللي كدير قبل من العرس، كيوقفوا معاها في اي حاجة، في الشريان ديال اللبسه البيضاء كتمشي معاها، وهكا الا كانت خاصة العوين في شي حاجة كتعاونيها، خاصة تشري شي حاجة كتعاونيها، ماشي غير ماديا ولكن معنويا و بيدك زعما. صافي جابت لي card وقالت لي واش تبغي تكوني bridesmaid ديالك. هنا انا وواحد جوج بنات اخرين. صافي عرسها شهر 5 العام الجاي. القور كيبلانيو عام عامين، هي راه زربات، راه مولفين القور كيبلانيو على عامين 3 سنين. مثلا تخطب دابا واحد عامين 3 سنين عاد دير العرس. المهم هادشي اللي كاين. فشهر 5 العام الجاي اختي نولي نكون bridesmaid. فمن دابا اختي ولينا كنوجدو. اول حاجة طلبات مني نوجد هي الورد. الا كان عندي الورد بحال هكا مثلا، ملي يقرب يموت نحيدو من الماء ونشفو ونكرمو ونديرو في ميكا، وهذاك الورد هو اللي كيتلاح نهار العرس، فهمتي؟ كتبقاي عام وانت كتجمعي في الورد انت وصحاباتك وعائلتك كلهم اللي عنده شي ورد كيجمعو كيكرمو. ايوا صافي هادشي اللي درت. هادشي الله غندير اول ورد الفوق نصايبو معاكم. قالت لي غا حيدي ليه الراس، حليه، اما دخليه الفران اما خليه يكرم في شي بلاصة مشمشه. نشوف اختي هادشي كي غيدوز. بنتي خدت التفاحة ومشات جلسات في الجليسه. اي حاجة جديدة كتموت عليها. ها انت مشات جلسات تما مسكينه بنيتي، باقا ما عندهاش الخوت اللي تلعب معاهم. كتبقى فيا فاش كنشوفها كتلعب بوحدها. المهم اختي غنصب العدس بالزربه ونرجع معاكم. اختي قبل ما نمشي وصلتني هذا دابا، يلاه عطاه ليا مول البريد. غتشوفوا غتضحكوا. كطلع ليا في التيك توك بزاف، قلت واقيلا عرفوني قراعيت. عندك اللون ما يكونش ديالي شي، ما عمرني ما درت هادشي، ولكن عرفت صاحبتي، عرفتي هما كيديروا ال extensions، كيديروا داكشي كامل، كيزيدوا الشعر فوق الشعر فوق الشعر. انا الا مشيت حداهم غنبان بحال راس التفاحه. دابا داير الشعر يجي مع شعري، ها انت يجي والله الا كيشبه ليه. ها انتما نوريكم مضحكوش عليا اختي. شفتو في الانستغرام، قلت علاش لا اختي ما نجربو. واخا هادشي ما خصنيش نديرو في كوزينه، زعما كيفاش هادشي كيدار. والله الا رطب شلا عجب اختي. ها انت وي شوفوا ديري اختي، والله الا كيبان عندي الشعر. ها انت اختي، ها انت هادشي جميل اختي. غنخليه لابسه. يجي الياقوت ونقول ليه لاحظتي شي حاجه، يقول لي ما لاحظت حتى حاجه. مع هو حتى حاجة ما كتبان لي. خصني نبوكلي شعري باش يبان بحال بحال. والله الا واعر. ها انت جا الطول هو هذاك، جا في اللون هو هذاك. بلاتي اختي، ها انت خصني نشوف راسي. سكتوا عليا، سكتوا عليا. شوف الصلاة هنا كتبان قداش. واي يا اختي اللي شاف يقول شعري. والله هنا والله حتى هادشي بصح. ها انت اختي في ليل، ها انت اختي شعر شعر وجا اللون سبحان الله مع لوني. كنا كانت شي حاجة زعما نديرها حتى لقدام. هادي ما فهمتش علاش هادي دايرين هكا. نيري نمشي نشوفها. نيري نيري ولا عندي الشعر. دابا غندير لكم فيديو وما نقول لكم والو. نور لي انا دابا كنضحك. هانتوما البنات راه ناض ليا الشعر. ديروا هاد الزيت وهاد الزيت ونبيع لكم شي produit وتقولي انت والله الا ناض. ومغطين هذاك الفيليل مزيان ما كيبانش، واخا ما عرفتش ديري ما يبانش. المهم اختي بنت غنولي نهضر بحال هكا. دابا طيبت العدس. كنطيب في العدس اختي، باقا لي واحد نص ساعة. دابا 12:30 وحده. بنتي كانت تفاحة ونص على الغدايد. صايبت الدجاج ديال اليوم ديال العشاء، خرجتو الصباح. فاش رجعنا لقيتو داب. درت شوية دانون، تومة، الحامض، بابريكا، العشوب، المنسمه، الربيع، مليحة، و concentré ديال المطيشه. صافي غنخلي دابا يتعرف على راسو، وبصله وحده والثومه. غنخلي دابا يتعرف على راسو حتى يقرب العشاء. هذا ندخلو دغيا واحد 40 دقيقة في الفرن يطيب. غنلوح عليه شوية الخضرة، مطيشه، بقات لي نص قرعه خضراء. المهم غنخلط ونجلط ونعطيهم ياكلوا. انا اختي هذا هو الغدا. ما دقتوش الصراحة، تقول انا خالت لي خبزتي. هاكي هانتوما اختي شوفوا معلك، ناكلو معاكم شوية، ندوقو معاكم اختي. درت بطاطا، درت خيزو، درت قرعه خضراء. والله الا جا بنين. بنتو كتاكل فيه، bien sûr تاكلو، ما تاكلوش. سامحني ما تبقاوش تدوي معايا، راني وليت مولات الشعر. هو مولات الشعر. كل مرة نعطيكم سميه جديدة. Did you eat the bone? Do you want another one? هاك كنت عزيز على العظامه. دايرة ليا غا التوست. المهم ناكل وندير نعس ونرقد معاها حتى العشية ونفيق ان شاء الله ونرد العشاء يطيب. العشاء كيف قلت لكم دغيا يطيب. كنفكر واش ندير الروز ولا ندير كينوا. كينوا عرفتي. بديت بهذاك النهار شبعاتني وما فيهاش ال calories بزاف. مشيت نعس اختي وفقت، جا الياقوت لقاني يلاه فايقه. جاب الله الدجاج صايبتو، رقدتو قبل من النعاس، فغا فقت دخلته الفران. نعست انا وبنيتي واحد النحيسه. طلع بنتي عاوتاني تروحات ليا، عرفتي راه كل سيمانه كتروح. روحها ليا با عاوتاني نفس الطريقة اللي روحها ليا اخر مره، اللي هي كيخرجها الجرده. واخا البارح لبسها، زعما ما عرفتش علاش زعما كتروح. لبسها وزعما دار لها الجاكيطه ودار لها داكشي، ولكن واقيلا طولات في ما عندنا هاد الجرده ما كتشمش، كتبقى في الظل، كتبقى بارده. المهم هنايا اختي كنصنع في شي حاجة اللي نستعمل فيها داكشي اللي عندي. شفت واحد الفيديو في تيك توك وقالوا لك بان صوري داكشي كامل اللي عندك في الثلاجه، في بلاكارات وداكشي، وقولي ChatGPT طيب لك، عطية شي cuisine. انا عطيته التركيه، حيت درت الدجاج على الطريقة التركيه، درت فيه الحامض، دانون، بابريكا وداكشي كامل. فقلت ليه كمل لي الطريقة التركيه. فصورت لي داكشي اللي عندي انا وقلت لي شنو يصايب ليا. قلت لي الاساسيات بغيت كينوا، حيت عندي الكينوا، قلت لكم بغيت نصايبها في بلاصة الروز. وقلت لي بغيت نصايب بطاطا حلوة حتى هي مزيانه في بلاصة بطاطا عادية صحيه. صافي، وكيقول لك قال لي بداي بالبطاطا الحلوة هاكي ديري ليها. درتها دخلتها الفران. دابا عطاني المقادير ديال الكينوا، بحال ال salade، كديري فيها غا شوية الحامض، شوية الربيع مقطع fraîche، حسن الا كان عندك، ما كانش ديري الناشف، والزيت والملح والبزار. صافي، هادشي اللي كديري فيه. انا غنزيد فيه شوية مطيشه، مطيشه هكا، ومطيشه اللي هذيك هادي لي واحد شوية حتى هي غنديرها، غندير فيها. صافي، كتقدري ديري فيها حتى الحمص، ديري فيها اي حاجة بغيتي. الصراحة كتجي بنينه، ديريها بحال salade، ديريها كيف ما بغيتي. صافي، شنو اخر قال لي؟ صافي، قال لي ديري حتى الخضره، حيت بانت لي الخضرة في الثلاجه. قلت لي بارك عليا خويا، نبقى انا نخضر الخضره؟ ما غنديرهاش. صافي، عطاني الصوص ديال توارك، هذاك ديال دانون، حتى هي غنديرها، حيت عندي واحد دانون خاصو يسالي. صراحة كان مزيان باش كتكمل داكشي اللي عندك، حيت شي مرات الدماغ ديالك ما كيفكرش بوحدو. قال لي صوص الدانون كديري فيها دانون، كتحكي فيها cucumber، شنو cucumber؟ خياره، كتحكيها، كتحيدي من الماء، كديري الثومه، شوية نعناع الا بغيتي. انا ما غنديروش حيت انا النعناع كنشربو ما كناكلوش، حيت انا مغربيه. الملحة والبزار وزيت العود. ما كنظنش غندير هذاك، ما عرفت. المهم تنشوف اش من recette غنتبع. بالنسبة للكينوا، الطريقة اللي تبعي اسهل حاجة هي ديري في كل 100 غرام ديال الكينوا ديري 400 غرام ديال الماء غليان. تيغلي الماء، لوحي الكينوا، خلطيه مزيان، سدي عليه وهبطي، مهلي البوطه وخليه 20 دقيقة قد قد هذاك الماء كيتشرب. حتى لا بقى شوية الماء سقطريه، يعني حيديه، اش كيقولوا؟ سقطريه، ما عرفت اختي، فهمتيني؟ صافي، كتخليه يطبخ، ما تحركيه، ما يشوفك ما تشوفيه. 20 دقيقة قد قد غتجي تلقاي الكينوا طابت على حقه وطريقه. الكينوا من الاحسن تاكليها بارده، مش يعني تقدر تاكلها سخونه، ولكن من الاحسن كتجي بنينه باردة. صافي، تطيبي داك الشيء، كتبرد شويه، عاد كتزيدي ليها المقادير ديالها. غندير فيها واحد الربع بصله، كتجي فيها زوينة البصله خضراء، ما ديريش، ما طيبيهاش. هادشي اللي كاين، فمعنا تشوفوا ال résultat الاخير. هنايا درت، هانتوما الفران عندي صغيور، ولكن راه درت، قولوا شفتوا تما دايرة بطاطا وفي هذيك دايرة الدجاج. ها انت اختي، الدجاج طاب دغيا، الدجاج مع غطروفه. هنا اختي عندنا فريت ديال البطاطا حلوه. هنا عندي الكينوا اللي ضربت الكاميرا تاع زدحتها. هنا الكينوا اختي درت فيها شوية الحامض، جلفه الحامض وعصره الحامض، جا زوين. وغندخلو الثلاجة حيت بان ليا غيجي بنان الا كان بارد. دقتو دابا شوية سخون، ما قنعنيش. وهنا درت الصوص، درت فيها غير الثومه والربيع والحامض، عرفتي جات بنينه وشوية مليحة. حتى يقرب الوقت وغن نحطو في طبقات. دابا يلاه 6:10، يعني. فوق بخير. هادشي اللي كاين. خصني نقول لي كي جاكم النهار ديالي، قولي واش تبغيو الروتينات بحال هكا ولا تبغيو شي حاجة اخرى. قولي نتوما شنو كيعجبكم اختي، شنو كيعجبكم تفرجوا، واش هادشي ديال الروتينات ديال الدار، واش نخرجكم، واش نعاود ليكم story times. واخا انا لا لا لا، لا ما تقولي عاودي لينا حيت غادي نفقسكم، ما كنعرفش نعاود اختي. بغيت نعاود غير قصة وحده اللي طرات ليا مع الدار، عاودت النص ونسيت النص، خليتكم معلقين. جا الياقوت كما قلت لكم، غنتسنى دابا حتى يكونوا هما واجدين الماكله، غندخل هاد الكينوا للثلاجه تبرد شويه، من نص ساعة غناكلو اختي، حيت حنا كناكلو مع الدجاج 6:30 كتلقانا كملنا سالينا الطباصل دخلوا ماكينة المواعن. صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى لكم هاد الفيديو يكون عجبكم. شوف الشعر كي ولا، خصني نمشي ندير ليه شوية الزيوت وندخل ندوش ان شاء الله في العشيه. صافي هادشي اللي كاين، كان هذا هو الفيديو ديالنا. كنتمنى لكم تكونوا استمتعتوا معنا شويه. نشوفوا ان شاء الله في فيديو جديد.